السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار حضراتكم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم محسن عبد الله، مهندس معماري من قناة أرك محسن استوديو. أنتوا بتتفرجوا على درس جديد من دروس القناة. ولو حضرتك حابب تتابع معنا، سيب لحضرتك لينك قناة التليجرام اللي بينزل عليها ملفات العمل، ولينك جروب الفيسبوك اللي بيسعدني إن أشوف تطبيق حضراتكم عليه إن شاء الله. يلا نبدأ. بسم الله. طيب يا شباب، دلوقتي بقى هنحط الكاميرات مع بعض عشان خاطر نشوف الإضاءة بتاعتنا شكلها هيبقى عامل ازاي. طيب، أول حاجة مبدئيا كده، طبعا اللون الأسود ده حاجة غريبة، فإحنا إيه هنيجي نقول له والله غير فيو بريسيتس. تمام كده، دي أكتر من مرة ألاقي حد بيسألني عليها، يقول لي أنا المشهد بتاعي مظلم ومش عارف إن أنا أشوف الألوان بتاعتي ولا الكلام ده. طب أعمل إيه؟ ببساطة شديدة جدا، بنروح من قائمة ستاندرد، بندوس عليها، بنلاقي آخر اختيار اللي هو غير فيو بريسيتس. تمام كده، بندوس عليها وبتيجي تقول له بدل الديفولت لايت واحد تبقى اتنين. تمام كده، بتيجي تقول له دوس ابلاي ودوس اوكي. بس كده، ده بمنتهى السهوله. تمام كده، الدنيا عندك نورت من تاني. طيب، انا مثلا والله دلوقتي عاجبني وليكن اللي هو الشوت، عايز اجيب مثلا الشوت زي ده مثلا، يعني اللي هو الشوت انهي الشوت ده. تمام كده، طبعا احنا يعني انا بس بفكر يعني هعمل الكاميرا ولا اتنين، وحضراتكم عايزين تعملوا بقيه الكاميرات مفيش مشكله. تمام، بحيث ان احنا نتعلم فيها وضعيه الكاميرات. يعني انا مش هرندر كل الشوتات، انا بس هشرح رندر على شوت معين، تمام، من الشوتات الموجوده، واحط لكم بقيه الكاميرات بحيث ان احنا نبقى واضحه معانا المنظر عامل ازاي، لكن مش هرندر كل الشوتات طبعا. تمام جدا. مثلا شوت وليكن زي ده، تمام، عاجبني كده، هاجي اقول له والله انا مثلا عاجبني حاجه بهذا الشكل مثلا، يعني زي ما حضرتك كده شايف. هاجي اقول له والله مثلا ممكن يبقى حاجه كده، او زي ما حضرتك برضه شايف كده. تمام، وهاجي اقول له والله اديني بقى هنا فيري، او عفوا اديني هنا كورونا كاميرا. تمام، زي ما احنا متعودين نحطها في اي حته. تمام، ونقول له كنترول سي عشان خاطر تمسك معانا الكلام ده. طيب، تمام جدا. هاجي اقول له والله قرب لي بس كده شويه، انا عايز اقرب مثلا، او اعمل مثلا حاجه زي كده اهو، او ابعد. وهاجي اقول له والله يديني هنا برضه نفس الاعدادات بتاعتك. تمام، اللي هو هنا الفوكال والفيلد فيو والكلام ده كله. تمام، والفيلم ويتس والكلام ده. طيب، انت لما تيجي تعمل اللي هو البعد، او تقرب انت حضرتك لما بتيجي تبدا بقى ان انت تظبط الكاميرا بتاعتك، بتبدا ان انت تبعد بهذه الشكل، بهذه الطريقه، او ان انت تقول له والله مثلا انا عايزه تبقى بهذا الشكل مثلا، اقعد اظبط فيها بقى زي ما انا عايز. والارتفاع بتاعي مثلا وليكن على ارتفاع مثلا 80 مثلا. طبعا شايف انت الخطوط العموديه بتاعتك باظت شويه، فانت هتروح تيجي تقول له والله انا عايز التظبيط بتاعي بقى بتاع الفيرتكس، عفوا اللي هو الفيرتيكال والهوريزونتال بتاعي عايز اظبطه. فانت هتروح تيجي تقول له والله اوتوماتيك فيرتيكال تيلت. تمام، تيجي تقول له ماشي زي ما احنا ماشيين كده تقريبا بهذا الشكل. حضرتك عايز بقى تعليها، عايز تخلي مثلا الكاميرا على ارتفاع 90، يعني دي بقى بتاعتك انت. تمام، دي بقى بتاعت حضرتك انت مثلا، فهمتني؟ تمام جدا. وطبعا ده الكلام ده هناخده نرجعه لورا شويه اهو، زي ما حضراتكم شايفين. هتاخده وهترجعه هنا كده شويتين، بحيث ان هو يبقى لازق في الشغل بتاعك ده كده. تمام جدا. وهتيجي تقول له والله انا مثلا عايزه يبقى بهذا الشكل. تمام، وليكن حاجه زي كده. هاجي اقول له والله انا كده تمام، انا كده مستكفي، انا كده يعني عايز الكلام بتاعي بهذا الشكل. طيب، وهاجي اقول له والله يبقى ريندر سيتل. تمام، مؤقتا خليك عارف ان ازاي تعمل اوفر رايد ماتيريال
بتعلم عليه. نفس فكره الفيري بالظبط، هي تقريبا مفيش اختلاف كبير جدا او اختلاف جامد بحيث ان هو يخليك تتلخبط من بين الفيري والكورونا. بالعكس الدنيا اسهل بكتير جدا في الكورونا، والامور واضحه تماما والاوامر بتبقى معاك كويسه. طيب هقول له برضه هنا مؤقتا كورونا فيزيكال ماتيريال، هاجي اقول له والله الكلام ده كده زيها زي الفيري ماتيريال، تمام. وهاجي اقول له والله اكسكلود بقى، انت عايز تعمل اكسكلود لايه بالظبط؟ هاجي اقول له والله اكسكلود للجلاس كله، تمام، بهذا الشكل. شوف يعني حضرتك حابب ان انت تعمل ايه، زي مثلا الكلام ده كله، وهاجي اقول له والله اخرج لي الكلام ده كله لبره، تمام. وهاجي اقول له والله انا عايز احط الشمس بتاعتي هنا، وليكن مثلا نفس فكرة الشمس اللي داخلة من هذه الناحية. انت لو جيت حضرتك ده شفت هتلاقي الشمس داخلة بزاوية كده اهو ناحية الشباك اللي هو ده، ناحية الشباك كده اهو داخلة كده. فانت هتجيب الإضاءة بتاعتك الكورونا صن، تمام كده اهو، وتيجي تقول له انا عايز مثلا حاجه وليكن بهذا الشكل، تمام، بهذا الشكل مثلا. هتقول له والله كده اهو تمام، وهتيجي تقول له ارفعها لي. كل ده وانا سايب ايدي من على الماوس، مجرد بس ان انا بحرك الماوس من دون ما ادوس كليك عليه، تمام، بمنتهى البساطه. تمام. طيب وهاجي اقول له والله اديني هنا بقى الفراغات بتاعتك بقى زي ما حضرتك عايز تحطها، وتشوف ممكن مثلا انت على طول تدوس هنا في تجرب تلف في الفراغ بتاعك. هتيجي تقول له والله انا عايز مثلا ان انا انزل الشمس بتاعتي كده شويه بحيث ان هي تدخل على الفراغ بتاعي ده، وتيجي تقول له والله سي، ماشي سي. وتيجي تقول له مثلا انا عايز خلينا ناخد مثلا فراغ تاني او طريقه كاميرا تانية مثلا نرندر منها، ولتكن مثلا الكاميرا تبقى كده اللي هي دي مثلا هنا كده، تمام، زي مثلا الكاميرا دي، تمام كده. بس طبعا انت هتحتاج ان انت تبعد وتقرب وتشتغل على كل الكلام ده زي ما حضرتك كده شايف. تبدأ ان انت تظبط شكل الزاوية بتاعتك بهذه الطريقة، تمام. ده يبقى شوط جامع وباين قوي ان في اشعة الشمس بتاعتنا وباينة في كل حاجة، تمام. وهاجي اقول له والله اديني مثلا ريندر كده مؤقت، تمام. فين هنا مثلا نقول له ممكن نعمل انتراكتيف مثلا بهذا الشكل، بتروح على فرونت او بتروح على اللي هو من القائمه ديت بتتعلم على اكستند فيو بورد، تمام، وبتروح على كورونا انتراكتيف، تمام، وتدوس على المكان اللي حضرتك عايزه، تمام، اللي انت عايزه يرندر. فانت بتقول له والله انا هرندر الجزء ده، تمام. فانا والله انا هرندر الجزء ده، تمام، ممتاز جدا. بس هنا بيجي يقول لي انت محتاج تحط، شايف الدنيا بره اسود ازاي؟ انا محتاج احط اللايت من بره انفايرمنت. فاجي اقول له اد كورونا انفايرمنت، تمام كده اهو، كورونا سكاي بهذا الشكل، ممتاز جدا. وهاجي اقول له والله مثلا ولتكن بهذا الشكل. طبعا انا هنا ممكن اقول له اديني ديت تبقى نص مثلا، تمام، الاضاءه بتاعت الشمس بتاعتي تبقى نص، واقول له السايز بتاعي مثلا خليه 5، تمام. السايز بتاعي نخليه وليكن 5، ممكن اخليه زي ما حضرتك بقى عايز بقى، ممكن تخليه 5، ممكن تخليه 3، ممكن تخليه زي ما حضرتك عايز تخليه، تمام. طيب في حاجه كويسه قوي وحاجه يعني حركه ممتازه جدا، بلاش ان احنا نعمل الكلام ده. يعني انت مثلا ممكن تيجي تقول سويتش فيو بورد، تمام كده، ترجعه زي ما كان من الفرونت، وتيجي تقول له والله ريندر من هنا. بس طبعا انا مش عايز رندر الكلام ده، انا هرندر على الفيو بورد ديت،
تمام، اللي هو ده زي ما احنا عايزين. طبعا احنا لسه هنا ما حطيناش كاميرا، بس انت ممكن طبعا عرفت من طريقه ان انت تحط كاميرا ازاي. تمام، ورندرنا اهو. ده كده يعتبر اول شوت بتاعنا بدون ما نظبط اي اعدادات خالص، بدون ما نظبط اي اعدادات. تمام، طبعا هيفضل يرندر كتير جدا، بساط كتير جدا، ومش هيوقف معاك لان انت لسه ما حددتلوش الاعدادات بتاعتك هتوقفه لحد امتى. تمام، فبمنتهى البساطه الشديده جدا جدا هنوقف ده كده، ونيجي نقول له والله انا عايز مثلا هنا كاميرا كورونا كاميرا. تمام، وتيجي تقول له والله مثلا بهذا الشكل، وتيجي تقول له والله اديني هنا الكاميرا بتاعتي. طيب تمام ممتاز، ادي كده انا اخدت الكاميرا بتاعتي. تمام، وبرندر منها. ادي كده شايف بقى الظلال بتاعتي والكلام اللي زي كده زي ما انا عايز. تمام، تمام جدا ممتاز. طيب ايه تاني بقى؟ في ايه تاني؟ قال لك في حاجه عندنا اسمها اللايت ميكس. تمام، ده كده يعتبر الاضاءه النهاريه بتاعتنا، وهي يعني مش تختلف كتير عن الاضاءه الليليه. تمام، ازاي يعني؟ ايه يعني مش تختلف عن الاضاءه الليليه؟ هتيجي تقول له والله اديني لايت ميكس. عفوا، هاجي اقول له والله عشان خاطر اديني عشان خاطر ان انا اشتغل على اللايت ميكس، انا هنا لما بدوس على اللايت ميكس مفيش هنا بيقول لي ميسنج. تمام كده، بيقول لي مفيش هنا ان هو مش شغال اساسا معايا، او بيقول لي to enable it add at least one light select one light mix render element to the scene. تمام، يعني بيقول لك لازم تضيف لي render element. تمام، او تعمل لي سيت اب لللايت ميكس بتاعي اللي هو الريندر element بتاع اللايت ميكس عشان خاطر شغله لك معايا. تمام، فانت هتيجي تقول له بكل بساطه شديده جدا جدا، هتيجي تقول له والله اديني هنا ريندر سيت اب، وهروح على من قائمه سين. دي يعتبر اهم قائمه عندنا هنشتغل عليها. تمام، وهتيجي تقول له والله سيت اب لايت ميكس بمنتهى البساطه. تمام، فهو هنا بيجي يقول لك اللايت ميكس انت عايزها تبقى انستنس لايتس، يعني كل انستنس لايت هيشتغلوا كانهم خانه واحده او كانهم لايت واحد. انا عايز انستنس لايت، ولا عايز جروب لايتس اللي هو كل جروب يبقوا شغالين لبعضهم، بس انا هنا مش هعمل جروبات فبالتالي مش هتشتغل معايا، ولا كل اندفيدوال كل فردي كل لايت فردي تحسبه لي لوحده عشان خاطر لو انا عايز اغير. بس ده طبعا هيبقى ارهاق عليا لان انا هبدا بقى ان انا اسمي كل لايت باسمه. تمام، وهبدا بقى ان انا العب في كل لايت باسمه. طب وليه؟ طب ما انا كده كده اصلا عندي الانستنس، امال انا ليه اعملهم انستنس اصلا من البدايه في الشغل بتاعي؟ ده عشان خاطر انا عايزهم كلهم يشتغلوا مره واحده ويقفلوا مره واحده. تمام، او يتغيروا كلهم مره واحده، يقلوا شدتهم او يزيدوا شدتهم او يغيروا لونهم، او نعمل فيهم اللي احنا عايزينهم كلهم مره واحده. تمام، ده بالنسبه للانستنس. فعلى طول هتبقى حاضر شغال بالنسبه للانستنس على طول شغال، او شغال بالنسبه لللايت ميكس هتبقى على طول شغال على الانستنس لايتس. تمام كده، وتيجي تقول له والله جنريت، تيجي تقول له هنا انكلودد ان دينويزنج. يعني بيقول لك هنا ده هيشتغل له فلتر الدينويزنج على طول. هتقول له يس طبعا ده لازم تكون معلم عليه. تمام كده، فانت بتيجي تقول له جنريت وبس كده. بس كده يا معلم، انت كده يعتبر عملت الشغل بتاعك. طبعا هنا بقى بيقول لك شو الفريم بافر بتاعك ده كده عفوا. تمام، وهنا تيجي تقول يجي يقول لك ستارت انتراكتيف زي ما عملنا هنا، بس هيبقى في الفريم بافر بتاعك اي حركه هتبدا ان انت تشتغلها. يعني مثلا لو قلنا ستارت انتراكتيف، تمام كده هو بيرندر لك على كارت الشاشه. تمام، فهو لما يجي يرندر اي تغيير انت هتعمله حضرتك، يعني بص اي تغيير دلوقتي انا مثلا عايز اعمل حاجه تكون بهذا الشكل. تمام، شفت رندر ازاي؟ فانت حضرتك بتبدا تقول والله انا مثلا برندر بناء على هذا الانتراكتيف مثلا بتاعي. تمام، وبالتالي الدنيا طبعا بتكون اسرع معاك، يعني طالما على كارت الشاشه لو كارت الشاشه بتاعك بيستحمل. تمام، فالدنيا بتكون اسرع اهي، والنويز تقريبا اختفت خلاص. ده بالنسبه للسرعه بتاعه الانتراكتيف فريم بافر او الانتراكتيف ريندر. تمام كده، ده بيبقى بمنتهى السرعه. طيب والله تمام ماشي، انا كده اعتبر رندرت الكلام ده كله. طب انا دلوقتي بقى عايز بقى ايه؟ اشتغل على دلوقتي لو جيت قلت له ستوب. تمام، هاجي اقول له ستوب، وهاجي اقول له والله دلوقتي انا عندي هنا دي
خدت بال حضرتك هنا؟ تمام. يعني خلينا ان احنا نبعد شويه اهو. ده بالنسبه للانفايرمنت اهي. تمام. ممكن ان انت حضرتك تيجي تقول له بقى والله شيل لي بقى، يعني هي الكلام ده مش واضح. يعني انت لو جيت شلت دي ودي هيبان معاك الاضاءه الداخليه بتاعتك. فانت لما تيجي تقول له والله شيل لي كل الاضاءات بتاعتك، تمام، الموجوده كلها بتاعت الاضاءه الصناعيه بتاعتك كلها، تمام، عشان خاطر انا عايز اعملها نهاريه مش عايز اعملها ليليه خالص. تمام. وتشغل بس ديت كده. تمام. لو انت عاوز تديها مود معين، مود هادي نهاري هادي، تمام، او مود في اشعه شمس قويه زي كده مثلا. تمام. وده بمنتهى البساطه بترندر بالطريقه اللي حضرتك عايزها. ممكن بقى حضرتك هنا تيجي تقول له والله انا عايز مثلا دي تبقى بهذا الشكل 3 مثلا، وليكن مثلا بهذا الشكل. انا مثلا عايز ارجع اقول له والله البوست بتاعي هنا في هنا بقى ده زي لو حضرتك تفتكر في الاكسبوجر والكلام اللي زي كده والكالر كوريكشن بتاعنا بتاع الفيري فريم بفر. انت برضو نفس الفكره، بتقعد تقول له انا عايز اعمل الكلام ده، تيجي تقول له والله مثلا وليكن -5، تمام، بهذا الشكل. والوايت بالانس زي ما هو، والكونتراست مثلا ممكن تخليها زي ما هي او ممكن تخليها زي ما انت عايز، دي مثلا -10. وتيجي تقول له والله مثلا اديني هنا ايه تاني، اديني هنا الفيلم. ممكن تيجي تقول له اديني هنا، ممكن تيجي تقول له ادفانسد فيلمينج مابي فيلمينج، تمام كده. وتيجي تقول له والله مثلا انا عايز ازود الكلام ده مثلا، اقلله عشان خاطر يديني كونتراست في الشغل بتاعي. الكلام ده هيبان معانا اكتر في شغل الماتيريال، تمام، اكتر يعني هيبان معانا. فلذلك حضرتك بتقدر بقى انت تبدا تزود من هنا 5 مثلا، اي حاجه لما حضرتك تحب ان انت تزود عليها. طيب ماشي. دلوقتي انا هل ينفع ان انا مثلا اسيب الخلفيه بتاعت السكاي ديت؟ انا عايز مثلا ان انا اغيرها، تمام. انا كل ده لسه شغال على الاضاءه، تمام، كل ده انا لسه شغال على الاضاءه. فهاجي اقول له والله من الانفايرمنت بتاعتي هاجي اقول له اديني هنا كلر كوركشن. ممكن اقول له كلر كوركشن هنا، تمام. وهاجي اقول له اديني الماتيريال بتاعتي ديت، وهاجي اقول له خد المابه دي هنا حطها لي هنا انستنس، تمام جدا ممتاز. وهاجي اقول له اديني المابه. طبعا كل ده شغل عادي، بيت ماب اهو، تمام كده. وهاجي اقول له والله اديني على الشغل بتاعنا اللي احنا عمالين شغالين عليه. وهاجي اقول له اديني مثلا ريسبشن بهذا الشكل، تمام. وهاجي اقول له اعمل لي فيو للشغل بتاعنا ده، فيو باك جراوند، فيو انفايرمنت، تمام، زي ما حضرتك هنا شايف. ممكن بقى حضرتك هنا تخليها سفيريكال او ممكن تخليها سكرين زي ما حضرتك عايز او حابب ان انت تعملها. ممكن تخليها ميرور، تمام. ممكن تخليها هنا ميرور بهذا الشكل. ممكن بقى ان انت تبدا تفتحها، تقللها، تعمل يعني مش هنلعب. احنا ممكن مثلا ايه نطول المبنى بهذا الشكل او ممكن نصغره بطريقه معينه مثلا، فهمتني. وحضرتك يعني ليك مطلق الحريه في ان انت تظبط اليو في ماب بتاعتها على الاخر يعني، تمام. وتيجي تقول له والله ماشي تمام ورندر لي الكلام ده. او زي ما حضراتكم شايفين الدنيا بره ضلمت، او يعني بره نورت بس من جوه ابتدت ان هي تضلم معانا، تمام كده. يعني الدنيا بره من جوه بره كويسه الى حد ما شغاله كويس، تمام. ولكن من جوه الدنيا فيها يعني شويه خلل بسيط. فاحنا هنعمل ايه؟ ببساطه شديده جدا هنيجي نقول له والله ممكن نخلي شده الاضاءه بهذا الشكل عشان خاطر يبقى الدنيا باين كأن فيها ظلال جايه من بره، تمام. ده بمنتهى البساطه، تمام جدا. طبعا انت بقى محتاج ان انت تخف ده شويه، تنور ده او تقلل ده مثلا كده ببساطه شديده جدا، تمام. عايز مثلا تخلي ديت نص، بس انا بفضل اخليها تبقى السالب كده اهوت، وتبدا ان انت تشتغل وتطور الشغل بتاعك.
طب تمام، ده بالنسبه للاضاءه بهذا الشكل. طبعا عرفنا الطريقه. طيب انا دلوقتي انا عايز اقلبها ليلي، انا عايز اقلب الشغل ده شغل ليلي. ببساطه شديده جدا هروح على اللايت ميكس، تمام، وهشغلها، مش هرندر تاني. تمام، انا كده يعتبر الصوره عندي جاهزه. تمام، وهاجي اقول له والله اديني هنا بقى ايه كل الاضاءات دي، شغلها لي. تمام، ماشي يا عم، شغل لي كل الكلام ده، واقفل لي الكورونا سكاي بتاعتي. تمام كده اهوت. ودي اقول له والله خليها لي مثلا 3. تمام كده اهوت، تمام جدا، ممتاز. وهاجي اقول له دي مثلا خليها لي وليكن 3. تمام، دي مثلا وليكن 2. تمام، بهذا الشكل. والباقيين مثلا ممكن بقى تخليهم ايش 2، وايش ممكن تخليها ديت مثلا ايه ديت مثلا ممكن تخليها 10 مثلا، باي طريقه حضرتك عايز. طب ماشي، انا كده قللت، بس لسه الدنيا بره جايه لونها ابيض. هقوم جاي عامل ايه؟ هقول له والله بمنتهى البساطه، تمام، قلل لي كل الشغل بتاعك ده. تمام، بهذا الشكل. بس انا كده الدنيا عندي اتقلبت، بقت ايه؟ بقت بنفسجيه اكتر. فانا هقول له والله دي خليها لي مثلا 250. عفوا، دي هقول له والله خليها 255، ولكن دي انا اللي هقول له مثلا خليها لي 200. تمام كده اهو، بهذا الشكل، بحيث انا الشغل بتاعي يبقى باين ان هو ايه، متظبط بهذا الشكل. خد بال حضرتك ان احنا لسه ما عملناش اللايت بتاع اللي هو الكلام ده. تمام كده اهو، اللايت بتاع السقف، اللايت بتاع اللي هو الليدات اللي احنا اشتغلنا عليها. تمام، يعني لا دي ولا دي ولا دي. طيب تمام، دول هنعملهم ازاي؟ نقول له والله ده سelection. تمام، ممكن ناخد نيجي نقول له والله اديني هنا اتاتش. ممكن نقول له دي اتاتش، نعمل اتاتش كده واتاتش كده. تمام، ممتاز جدا. وهاجي اقول له والله اديني بقى هنا. ده بقى يعني بص، مش هقول لك اول اختلاف، لان كان في ناس بتعملها كده اهوت، وده طبعا ليك مطلق الحريه. تمام، لان هنا في الاضاءات بتاعتنا لما تيجي حضرتك تبص ادي كده الاضاءه بتاعتك الكورونا. تمام، في عباره عن كرون لايت وكورونا صن، بس مش اكتر من كده. طيب الكرون لايت هنا مثلا، انا دلوقتي انا عايز اشتغل على الكرون لايت. طبعا في هنا الشغل بتاعنا او الكلام بتاعنا اللي احنا متعودين عليه، اللي هو في الديفولت بتاعنا، وفي اللي احنا كنا بنشتغل عليه دايما، وفي الكانديلا اللي هو الشمعه او اللومن او اللاكس. طبعا احنا عرفنا عليه لاكس، وعرفنا عن ايه لومن، وعرفنا الكانديلا، وعرفنا الكلام ده كله برضه في الورشه الاولانيه خالص. يعني اتمنى من حضراتكم ان انتم تبصوا عليها، ان هي مفيده جدا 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 جدا، يعني ان شاء الله رب العالمين تفيدكم. تمام. طيب تمام، ده كده بالنسبه ل انواع الاضاءه بتاعت، او انواع قوه اللي هو ايه، او وحده الاضاءه اللي حضرتك تشتغل عليها، او اللي معرض ان حضرتك تشتغلها. تمام، وهنا في حضرتك بيقول لك تشتغل بالالوان، باللون، ان انت تقعد تغير اللون، ولا ان انت تشتغل بالكلفن. طبعا احنا بنشتغل بالكلفن، التمبريتشر اسهل. تمام، وعرفنا يعني ايه الارقام دي اصلا. تمام، او ان انت تشتغل بالتكست ماب، تكتشر ماب، اللي هو زي كانك بتحط HDRI او تحط اي مابه انت حضرتك عايزها. لو تشتغل سوفت بوكس زي بتاعه زي شغل الاستوديوهات او الكلام اللي زي كده، بتحط مابه هنا اهوت. تمام، ده كده بمنتهى البساطه. وكل ده يعتبر كنا شارحينه قبل كده، نفس الافكار تقريبا ونفس الشغل كان في الفيريز. طيب تمام، هنا عندنا في السفير، هنا عندنا قصدي في الشيبس بتاعتنا بقى، الاشكال بتاعه الاضاءه بتاعتنا. عندنا هنا سفير، عندنا ريكتانجل، وعندنا ديسك، وعندنا سلندر. تقريبا كله تقريبا كان موجود في الفيري تقريبا، ما عدا سلندر تقريبا على حسب ما اعتقد. سلندر ما كانتش هي اللي موجوده. تمام، بس هنا بيقول لك بقى بيختلف. يعني مثلا هنا دلوقتي انا عايز اعمل اضاءه بهذا الشكل. شايف النقط البيضاء اللي فيها ديت؟ يعني مثلا احنا لو رحنا لها، لو رحنا هنا في الفيو بورد بتاع البرسبكتيف، تمام، وقلنا والله مثلا انا عايز الاضاءات دي، الاضاءه ديت مثلا انا عايز الانتنستي بتاعتها هتبقى مثلا وليكن 5 مثلا. فانت بتلاقي في اشعه. تمام، او لو انت مثلا جيت قلت على الديفولت مثلا، هتقول له والله مثلا عايزها تبقى 5. تمام، هتلاقي في اشعه ظهرت. تمام كده اهو، اشعه كتيره جدا. الاشعه ديت هي يعتبر الاشعه اللي بتنور لك، او الخطوط ديت هي الاشعه اللي بتنور لك الشغل بتاعك. تمام، فانت طبعا كل ما هتزود، يعني مثلا لو قلنا 50، شايف بتطول معاك الاشعه دي. لو جينا قلنا مثلا 100، تمام،
برضو نفس الفكره 500. فهمتني ازاي؟ كل ده بتلاقي ان الحاجات دي كلها ابتدت بقى تزيد معاك على حسب مساحه البلان بتاعك او الريكتانجل بتاعك اللي حضرتك حاطه. تمام كده؟ تمام جدا. طبعا هنا تقدر تحدد العرض والراديوس او الارتفاع بتاعه زي ما حضرتك عايز. وهنا السفير برضه نفس الفكره. شايف كميه الاشعه اللي طالعه منها دي كلها؟ تمام، دي الاشعه اللي بتنور لك الشغل بتاعك. تمام كده؟ دي طبعا السيجمنت بتاعتك لو انت مش عايزها مدوره وعايزها مش عارف شكلها عامل ازاي بتاع، بس هي غالبا بتبقى 16 يعني، ده الراندوم بتاعها. تمام كده؟ برضه هنا للديسك، وده شكله معروف بالنسبه للناس اللي شغاله على الفيري او شغاله اصدار حديث من الفيري، كان في ديسك وكان في الكلام ده كله. تمام، وده سرندل برضه سرندركال. تمام، بتبدا ان انت تطول او تكبر او تغير شكل الشغل بتاعك بمنتهى البساطه. وده هنا برضو اللايت ليستر لو انت عاوز مثلا شغال على الاضاءه بتاعتك اهي. دي كل الكورونا اللي حضرتك معرض انك تشتغل عليها. تمام، بس طبعا بتبقى كلها كورونا لايت. تمام كده؟ تمام جدا، ممتاز. ده بمنتهى البساطه. طيب، وهنا برضو لو عاوز تعمل اكسكلود لشغل او لحاجه من الاضاءه. تمام، وهنا بيقول لك فيزبل دايركتلي ان انت بتخليه بتبقى يعني الاضاءه مره بالفراغ بتاعك بهذا الشكل. وهنا طبعا كانك بتيجي تقول له انيبل، وهنا هنا لو جيت عملت له علامه صح او غلط على الريفلكشن والريفراكشن والكلام اللي زي كده، ده كانك بالظبط زي كانك بتعمل له الاوبشنز اللي لو كنت حضرتك فاكرها بتاعه الفيري لايتس. تمام كده اهو؟ تمام جدا. وهنا ده ما انصحش ان حضرتك نفتحه خالص، عشان خاطر ده بيبين كان في ظلال طالع من النور نفسه، فبيعمل ظل على الحيطه. تمام، بيعمل ظل على الحيطه، بيبقى شكله مش واقعي ابدا يعني. تمام، هنا طبعا احنا جينا قلنا ان في هنا كورونا لايت وكورونا صن، ما جبناش سيره الاي اس. طب هنجيب الاي اس منين؟ تمام، قال لك في هنا خانه مخصصه للاي اس. تمام، فانت بتيجي تقول له والله انا عايز نمبر، دوس على النان اللي هي النائبه بتاعتك، بتختار اي قائمه او اي اي اس من الكورونا الاي اس الموجودين دول. تمام، او ان حضرتك بتختار من قائمه برضو الفيري عادي، مفيش مشكله، وبتيجي تقول له فيري سين كونفرتر. تمام كده؟ بحيث ان هو هيقول لك اي شغل في الكورونا او اي شغل عفوا في المشهد عباره عن فيري، بيحولوا لك على طول الكورونا بمنتهى السهوله. طيب ازاي بنحول؟ بتدوس على طول هنا اهو، كليك يمين اوبن كورونا كونفرتر. تمام، بتدوس عليها وبتقول له والله كونفرت كورونا او كونفرت لكورونا سين. تمام كده؟ ماشي يا عم، ماشي ممتاز. تيجي تقول اهو قال لك سكسسفولي تم تحويلها كونفرتد. تمام كده؟ ممتاز جدا. ده بمنتهى السهوله. تمام، تمام جدا. فهو بيجي بقى بعد كده بيجي يقول لك ان انا خلاص حولت، فانت بتيجي تقول له تمام ماشي خلاص كده. تمام جدا. كده عرفنا انواع الاضاءات باختصار شديد جدا. ده بالنسبه للكورونا. طبعا بالنسبه برضو للكورونا لايت، بالنسبه طبعا للصن حاجه برضو بمنتهى يعني السهوله، مفيش كده. تمام، نفس فكره الفيري صن بتاعت الشغل بتاع الفيري، برضو نفس فكره الفيري. فانت حضرتك كل يهمك ان انت تعدل من القائمه دي بمنتهى السهوله. هنرجع هنا بقى لمرجوعنا تاني، ونيجي نقول له والله انا عايز ادي الكلام ده حاجه اسمها فيري عفوا كورونا لايت ماتيريال. معلش عشان احنا بقالنا كتير قوي بنشتغل بالفيري، فيمكن ان احنا محتاجين نبقى حريصين شويه او عارفين ان احنا شغالين على ايه. احنا شغالين دلوقتي على كورونا، فدي هتبقى اسمها كورونا لايت ماتيريال. طيب ده كده لونها ابيض. تمام، انا عايز مثلا لو انا مش عايز اعملها بلايت ميكس، يعني ممكن انا مثلا لايت ميكس او جاي ايه مختار اللون بتاعها واقول له والله اديني مثلا لونها هيبقى كذا. فهمتني ازاي؟ طبعا انا مثلا دلوقتي انا عايز احولها، نسيت وعايز احولها دلوقتي، فانا هاجي اقول له والله ممكن اروح على فيري دي مثلا، دي حاجه يعني ايه كنا عارفينها قبل كده، وهاجي اقول له والله دي حاجه زي كده، اخد منك اللون بس. يعني مثلا اقول له تمبريتشر. تمام، وهاجي اقول له والله ليكن مثلا 4000. تمام، بهذا الشكل، وارجع اقول له كلر. تمام، واخد كوبي، وهاجي اقول له والله اديني هنا ده كده تكست بهذا الشكل، وهاجي اقول له ديليت. تمام، ده كده بمنتهى البساطه. وهاجي اقول له خد الكلام ده واقول له اساين ماتيريال. تمام، تمام جدا. وهاجي اقول له برضه اديني كاميرا كورونا كاميرا، هاجي اقول له ان هايد اول. تمام كده، هقدر بقى اجي اقول له اديني ريندر
تمام بمنتهى السهوله، وهشوف الريندر بتاعي هيبقى شكله عامل ازاي. بس طبعا هنا اهوت انا مش هقدر ان انا اعدله، لان انا لازم ادوس اقول له اديني لايت ماكس تاني. اديني هنا جنريت لايت ماكس. تمام ايوه تمام، هقول له جنريت لايت سيت لايت ماكس جنريت عشان خاطر يجنريت معايا اللايت بتاعي اللي انا عملته. تمام وهاجي اقول له والله اديني ريندر تاني. تمام منتهى البساطه. تمام هنا اللاين ده اهو، ده كده عندي اهو تم اضافته. هاجي اقول له والله اديني شيل الكرونا سن. تمام واديني ديت تبقى مثلا 3 وكفايه كده مثلا. وهاجي اقول له والله اديني ديت الاضاءه بتاعتها او اللون بتاعها يبقى بهذا الشكل. تمام وهاجي اقول له والله اديني كده، هاجي اقول له دي خليها لي على 200 فقط مثلا، ممكن 210 على حسب مثلا ما انت بقى حضرتك عايز، بس انا بفضلها تبقى 200 تبقى كأن الاضاءه كانها جايه مغربيه شويه. طبعا حضرتك بقى عايز تقلل الاضاءه اللي بره اللي جايه من بره دي كده، تزودها تفتحها، فهمتني ازاي؟ يعني زي ما حضرتك حابب. تمام وتيجي تقول له والله اوكي. تمام كده اهو تمام جدا. وهاجي اقول له والله اديني الاضاءات بتاعت الكرونا لايت دي مثلا خليها لي 3. تمام ودي مثلا خليها لي ممكن تبقى 3. تمام وهنا مثلا ديت ممكن تبقى وليكن مثلا 10 او 20. شوف على حسب ما انت بقى حضرتك محتاج تشد الاضاءه بتاعتك. يعني انت مثلا ديت ممكن الاضاءه دي مش كافيه، فانت حضرتك بتيجي تقول له والله انا اخليها وليكن 100. تمام بهذا الشكل. طيب يا شباب دلوقتي كانت عندنا ايه المشكله؟ المشكله ان احنا كنا حاطين الاوفررايد ماتيريال، وبالتالي عشان احنا كنا مدين ماتيريال للماتيريال الواحده اللي هي الرمادي للشغل بتاعنا، واحنا اصلا الماتيريال دي اللي هي الاضاءه عباره عن ماتيريال برضو. تمام فبالتالي ما كانتش هتبان معانا، لازم نعمل لها هنا برضو اكسكلود للشغل بتاعنا. تمام وهتيجي تقول له والله فين هنا بقى اسمها ايه، اسمه شيب 002. تمام وهنقول له والله مثلا وليكن بهذا الشكل والشيب ده والشيب ده، ونيجي نقول له اوكي. تمام فاحنا لا احنا ممكن هنا نلغي شيب 1. تمام معلش ده دي الحيطه. تمام فهنيجي نقول له والله الشيب 1 ده رجعه تاني هناك، نقول اوكي. تمام وتيجي بقى هنا تبتدي ترندر، وهنشوف هنا هل يا ترى هيرندر فعلا ولا مش هيرندر. تمام ونيجي نقول له اوكي. طبعا هنا انت محتاج تعمل هنا بقى تاني، نعمل تاني هنا لايت ميكس تاني للشغل بتاعنا. فعشان كده لذلك انا بخلي اللايت ميكس ده بعد ما تكون خلاص خلصت شغل الاضاءه بتاعتك بتعمل لايت ميكس تاني في الاخر خالص. تمام فتيجي تقول له والله اديني شو، وتيجي تقول له اديني ريندر بهذا الشكل. تمام كده الاضاءه بتاعتك اهي الدنيا هنا ظبطت وهنا بدات تبان. هنقول له طبعا الكورونا سن هنلغيها، وهنيجي نقول له دي هتبقى 3. تمام وهنا دي هتبقى نقول له مثلا ممكن نخليها 3، ودي نخليها مثلا 2 مثلا، وهنخلي دي مثلا وليكن الشيب ده هنخليه ممكن 2. تمام بهذا الشكل. ممكن نخلي دي مثلا ايه 10، او ممكن نخلي دي زي ما هي 1 ونخلي دي 10. تمام طبعا المفروض في هنا كمان اضاءه بتبان معاك، بس مش هتبان عشان خاطر انت مش عامل لها اكسكلود. تمام فاحنا ممكن نيجي نقول له بقى دي كده بقى نرجع نعمل الاضاءه بتاعتنا زي ما احنا ما عارفين. تمام بس هاجي اقول له هنا 200 بهذا الشكل. تمام كده تمام جدا. وتبدا بقى انت ايه عايز تزود شكل الاضاءه، عايز تزود لون الاضاءه مثلا، تيجي تقول له والله مثلا عايز اخلي دي 5. تمام عايز اخلي دي مثلا 5 مثلا، برضه نفس الفكره. عايز مثلا ان انا ازود ديت مثلا دي لو زياده برضه، او لو دي شغاله برضه هتفرق معانا في الشكل. الفيري لايت ده اللي هو دي كانت اصلا بلوكات فيري وانا حولتها ل كورونا، فانت هتيجي تقول له مثلا دي 10. تمام او ممكن تقول له مثلا دي خليها 3. تمام بقى على حسب بقى تظبيطك انت وشغلك انت
في الاضاءه زي ما حضرتك تحب. تمام. تمام جدا. ممكن دي مثلا بدل ما هي 3 ممكن تقول له والله خليها لي 1 او خليها لي مثلا 2. تمام. بهذا الشكل تبقى الدنيا الى حد ما مقبوله شويه. تمام. ده كده بمنتهى البساطه. طبعا حضرتك انت عايز بقى برضو نفس الفكره تولع السبوتات دي من جوه، هتلاقي جوه فيوز كده صغير. تمام. بتاخد منه كوبي في الماتيريال بتاعتك على اي كره من كور الماتيريال بتاعتك، تبدا ان انت تزود الاضاءه بتاعته عشان خاطر ان هو يظهر معاك بالشكل المطلوب. تمام. وغير كده وكده لما برضو هنرندر بماتيريال هتلاقي الدنيا ظابطه معاك اكتر. تمام. تمام جدا. ده كان بمنتهى البساطه درس الاضاءه اللي كنا محتاجين ان احنا نشرحه بمنتهى السهوله، وان شاء الله يا رب نكون فهمناه مع بعض. تمام. ان شاء الله المره الجايه هنشرح مع بعض الماتيريال بس هتكون باستفاضه شويه، يعني اللي احنا هناخده هنشرحه. تمام. او اللي احنا المفروض نتعرض له هنشرحه، الفرق بين الكورونا المختلفه الفيرجنز المختلفه، وايه الفرق بينه وبين الفيري. تمام. ويعني زي ما عرفنا كده الاضاءه بتاعتنا في الكورونا يعني مفيش فيها اختلاف كبير قوي بينها وبين الفيري. تمام كده. فبمنتهى البساطه ده كان درسنا، وان شاء الله المحاضره الجايه نكمل مع بعض. وشكرا جزيلا لحضراتكم.